كان يقري في الله يرحمه ويوسع عليه، الله يرحمه ويرحم أمة محمد كاع أجمعين. والحمد لله وبارك الله فيك اللي جيتنا لهذه البلاد هذه. دور عندك ما تشوف، عندك ما تشوف، عندك ما تسمع، وعندك عندك ما تشوف وما تسمع، والناس ما شاء الله وطولوا هنا ما شاء الله. تعرف المنطقة هذه كي دايرة وتعرف مواليها كي دايرين. والمنطقة اللي نعرفوها بكم انتم. الله يعطيك الخير. انا غير جزء صغير من المنطقة هذه، وكاين اللي ما خير مني، كاين اللي يعرف خير مني، وكاين باش ما نحرمش عليك. هي بدي استنى نغمس نشوف هذه. لا شوف ابراهيم شوف. افطر ثاني افطر. الزريزري تعرفها؟ الزريزره زريزري. اللي ما تعرفش الزريزري ما تعرف والو. واه جاو قول لهم يعطوك الزريزري الا كاين. واه قول له وريني الزريزري هذا واش هو. وهذاك يقول له هذيك كليلة والدهان والحية. لازم دير اهداء. واه كوك يا ودي ذاك عاد هنا هذا طفرت. هذه تحية للناس منا الناس باش يزيدوا. خويا شوف نشكركم جزيل الشكر للقناة الوطنية، ونشكر سليم والطاقم الفني تاعه والكاميرامان. واش نقول لكم، زرتونا زيارة مبروكه وبارك الله فيكم. واه باش تاكل تا واه كمل لي الطبسيه يا هاشم. نشكرك سليم، بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، ربي يحفظكم ان شاء الله ويحفظ هذا الوطن هاوينا، ربي يحفظه والله يحفظ كاع المجتمع سيدي. اي ان شاء الله. واللي في قلبك حاجة ربي يقضي عليها. تحيات زين. نتلاقى بعد.